خوتي خواتاتي حبابي حباباتي، يا واش المخربقين؟ معكم خوكم المخربق في فيديو مخربق. الدراري والدريات، اليوم عندنا فيديو جديد وفيديو جميل وان شاء الله. الاخوان، غاديين في واحد السلسلة ديال اننا نبداو نبوستا لكم فيديوهات في هذا الشهر الكريم والعظيم بكثرة ان شاء الله. اليوم الدراري والدريات عندنا فيديو ديال ال memes. دخلوا les pages ديال ال memes، غادي نرياكتاو على فيديوهات ونشوفوا شي حاجة تضحكنا وشي حاجة تنشطنا. الا عجبكم هذا الفيديو هذا، ما تنساوش تضربوا واحد like، subscribe. ما تنساوش دوزوا عندي الانستغرام الا بغيتو تهضروا معايا، بغيتو تعطيوني شي فكره، اي شي حاجه، انا موجود في انستغرام. ولا كنتي اول مرة كتشوفني، خلي معاك واحد abonné باش نوصلوا للعالميه. حنا الاخوان دابا في الطريق الى 50000، 50000 الاخوان. نحاولوا نضربوها قبل ما تسالي هاد 2025. نحاولوا نضربوها، نحاولوا زعما. ضربناها هي هذيك، ما ضربناهاش ماشي مشكل، عادي. المهم نقربوا لها. وبما انكم الاخوان كتفرجوا الفيديوهات وكتنساو ما ديروش like، في هذا الفيديو بغيتكم ديروا like قبل ما تفرجوا الفيديو. الفيديو اصلا يكون زوين، ضرب like عاد بدا الفيديو، عادي زعما ما كاينش مشكل. حاولوا هذا الفيديو هذا نوصلوه ل 1500 like. ما طولش عليكم، نبداو. Where from? From Russia. From Russia. I want to ask you a question. Like, if someone want to marry you, okay, for example, how much he have to pay to you? He have to pay something, give you like gold or home or just ring? Doesn't matter. If I love the person, that doesn't matter. Like, if you love this person, you don't need anything from him. Like, he give you something. Yes, if he loves me, he would do. I don't need it. Okay. انا ما تنتيقش، تنتيقش في الرجال، كلشي بحال. عمرك فكرتي تتزوجي؟ لا اختي، انا ما باغاش نتزوج اصلا، ما فكراش. انا الزواج عندي راسي الغربه، شي حاجة اخرى ما. باش تزوج بك خاصك يكون عندك الدار، يكون عندك، خاص يكون عندك appartement، يكون عندك الطوموبيل. ربي ربي، شوف، هو عادي، كل واحد والمطالب ديالو في هذه الحياه. اللي بغات راجل اللي يكون لاباس عليه، الله يسهل عليها، فهمتيني؟ اللي بغات شي حاجة في هذه الحياة، الله يسهل عليها، فهمتيني؟ خاصكم الاخوان تعلموا واحد الحاجة اللي هي الاحترام ديال الاراء والاحترام ديال بزاف ديال الحوايج في هذه الحياه، فهمتيني؟ دابا مثلا هاد الاخت الثانيات اللي طلعوا بغاو داكشي، الله يسهل عليهم. بعد خاصك تحترم الاراء ديالو، فهمتيني؟ ماشي زعما اقصح هضره في طنجه. وعليكم اخوتي، المهم شي شي طنجاوي اذا كيهضروا toujours ديال الفيديو ديالنا. اش عندك السام التربية ولا شي صحصحتك عليا؟ انا هو اللي قولوا خاي وائل. المهم الشيور ديالي بلا هضره بزاف باش مقرص منا الخاو ديالي. المهم خصك اي مع التؤاتا. ها اسمع، شي حاجة بين وجهك بينا شي على الفيديو ديالنا. احنا بلا ما نقول لك، حنا كنضربوا وجهنا، ما كنتخبعوش. اسمع، ما تخبعش مورا الدراري، هسا شي حاجة بين وجهك. كيفاش هادشي اصلا؟ خوتي، شوف، كنضحكوا صافي. هو راه كاين الاختلاف ديال الكناس في المغرب. حنا الداخل تنهضروا بالكنا ديالنا، طنجه كذلك، الصحراء وكذا اللعبات، فهمتيني؟ خاصكم الاخوان تحترموا اللغة، خاصكم تحترموا، فهمتيني، الكنات ديال كل واحد. مثلا شلح خاصك تحترم ليه الكنا ديالو، مثلا شمالي خاصك تحترم ليه الكنا ديالو، عادي زعما. راه هذا الزوين المغرب هو التنوع ديال الثقافات والتنوع ديال اللهجات الدارجة المغربية، فهمتيني؟ ياك صافي. حي المجري اللي غنولي ندير المرشي قرة عيني. انا غنوجدو نوجد الغدا ونوجد الماء. انا ديما محكور، انا ما كاينش اللي يعاونني، انا ديما محكور انا. سلام. علاش درتي الطابله؟ انا غنوجد لك الغدا ونوجد لك. وياه. Oh my God، صافي الزواج. شوف، هذا هي في اطار الضحك وصافي. هما راه خاص الاحترام، خاص الاحترام، وخاص انت اختي تكوني انسانه قاده. انت خاصك تراعي حتى مثلا لما لقيتيها شي مرة ما مريقداش الغدا، ما ديرش داك الفيلم، ديك ال drama queen، ما يحتاجش ديرها. وكذلك اختي عاوتاني انت ما خصكيش تقلي، فهمتيني؟ خاص الماكلة تكون واجدة وكذا، راه فهمتيني. بحال دابا الاخوان، النهار انا نتزوج ان شاء الله، المراة ديالي ما كاين هي الكلام الزوين، منين نلقاها مريقله ليا غديوه وفطيرات ومريقله ليا عشيوه ناضيه وكذا، ما كاين لهلا يخطيك الله يرضي عليك. ماشي مثلا شي نهار لا ما لقيتهاش بقى حتى الغدا نقلب عليها الطبلة، واش مريض؟ واش psychopathe بنادم اللي كيدير هاد الحركات؟ مسلمة ولا؟ انا لا. ماشي مسلمة. مسيحية. مسيحية. ويلي. الله. هاد السكان ديال ديسكورد الاولون، البنات ديال ديسكورد كاملين تقريبا دايرين بحال هكا. كنضحك والله، صافي كنضحك، ما تقلقوش عليا الدريات ديال ديسكورد ولا تضحك معاكم، كنبسطوا شوية صافي زعما عادي، كنضحكوا والله الله. كوما زعما كتراذاوي خارجه نضيف وجيت نشارك معكم باش غندوزو نمشي بالتفاصيل. اول حاجة نلبس هاد الجلابه. ديالكم. انا دابا خصني نشد شعري ونقاد شي تسريحه ولا نخليه غير عادي، نخليه غير عندي هكا. حنا غير غنمشطوه باقي. المهم دابا انا نشطو الشعر ونرجع لكم. نخليه غير هكا normal، نخليه كده ندير. دابا مسكينه هادي فهمتيني متاثرة، دابا هاد البنية هادي متاثرة فهمتيني. دابا هادي شدات التليفون في واحد الوقت اللي ما كانش خاصها تشدو. دابا هادشي كاع كامل اللي كدير في هاد الفيديو وهاد الحركات والضفار وفهمتيني، والطريقة باش كتحرك شنايفها، والطريقة باش هي اصلا باش كتحرك هي، هادشي كله فهمتيني هي متاثرة به هي فهمتيني. هي شافت فهمتيني كتشوف هادشي في الريلات وكذا، تضرب ليا على الضفار مريقلاهم وكذا. انا تقاداو ليا واحد قرب ما بقيتش كنفهم حتى شي حاجة. Attends، غنى النشيد الوطني. كله ديروا لي le rythme ونغني معاه. لا لا، ما عندكش ال rythme، تغني بيت الأحرار. Plus fort، plus fort. مشرق الأنوار منتدى السندد وحماه. سندادي. منتدى وحماه. سندادي. كيفاش السندادي؟ والله الا كتحرجوا الناس صاحبي، شوف عليكم صاحبي، والله الا شوف عليكم، ما تبقاش تحرجوا لنا الناس بحال هكا. هذا الكلام لك يا مغرب، يا بلد النفاق وتفكير بأرض الأبطال، يسجدون ليل نهار لمن قال كلمة لا تدوم ولا تزال، بأن الصحراء الغربية صحراؤهم وأن رجالنا رجالهم. وأنا أقول لكم كلمتان خفيفتان على اللسان: سوف يأتي النصر القريب، وسوف تشهدون بأنفسكم بأن الصحراء الغربية لنا ولا تزال. صافي اخوتي، والله انا ما نعطيش تعليق على هذا الفيديو حق الرب صافي، حيت انا ما اصلا ما كنبغيش اي حاجة فيها هادشي ديال الجزائر والمغرب وهذيك الصراعات ديال السوشيال ميديا وكذا، ما كنبغيش ندوي بالرجع. انا هي كنضحك، انا هي متفرج وصافي، حيت دابا الجزائريين الا وريتيهم هذا الفيديو غيضحكوا. بغيت نعرف واحد الحاجة، واش دابا هو عبر على الراي ديالو فهمتيني؟ دابا بالرجل اصلا هاد الصحفي اللي عطاه المايك والله الا ما يكروبش، السيد كيعاني، السيد ما تيزيزون، علاش عاطيه المايك فهمتيني؟ راه بعدا تابع، راه شحال دابا من واحد يضحك عليه، شحال دابا من toxique غادي يضحك عليه، كنتي انت سبب باش يضحك عليه بنادم، والسيد مسكين راه عادي، خلقه ديال سيدي ربي هكاك يعني عادي. الصحافة ديال المرضى صاحبي عندنا وحق الرب حشومه، والله الا حشومه. واش نشوه ديال امهم شات شكشي يا ربي. Oh my God، هادشي راه وحق الرب. دابا حنا كنتفرجوا ليه كنضحكوا، ولكن والله الا كيضر في الخاطر اصاحبي، وحق اصاحبي بالله. ملي كتشوف بحال هكا دريريات صاعدات فهمتيني، امهات المستقبل، يكونوا امهات المستقبل تيديروا بحال هادشي راه ما خدامش اخي، وحق الرب. Oh my God، عرفت دابا تماك بغات تخرج شي حاجة اللي هي اصلا ما كايناش ولا ما عرفت، ما فهمتش اخويا، ما فهمتش. مجنون مغربي رابحه وتا واحد ما مسوق، انا غندير راسي فرحان وغنبدا نكلاكسوني وغتشوفوا باللي المغاربة اللي درتيها يتبعوك فيها. الله حتى الاخر مع هاد المغاربة وحق الرب. Oh my God اصاحبي، oh my God، oh my God. قلتها لكم الاخوان في ديك الفيديو، انا عاود نقولها لكم، بنادم راه تيفرح ما عارفش اصلا علاش كيفرح فهمتيني. بنادم راه هادشي ولا واخدو concept كيديفولا فهمتيني، بحال دابا بنادم يخرج يبدا يغوت في الزنقة oui كيديفولا، راه ما عارفش اصلا شنو واقع فهمتي. بحال دابا شحال من واحد خرج في هادشي ديال الصحراء المغربية وكذا والعباد بدا تيفرح، ما عارفش علاش اصلا المغرب ما عارفش شنو واقع فهمتيني، ما عارفش اصلا كاع واش عندنا صحراء في هذا المغرب، ما عارفاش. تخيل دابا هادي كدير في البحر تشوفوني. تعنقوني وتبوسوني وفي ال commentaire تسبوني. والله ما عندكم الوجه وحق الرب، قطع الله يدير الخير. رابح الاسطورة وغتبقى ديما الاسطورة. كاينه رافعه والله يزار اسطورة، ايوا بالرجوله فريفويش. دابا هذه كدير داك الشيء ديال فهمتي، غريبة زعما الا كانت كدير هذا ال plan هذا راه ما راكبش مع ال profil ديالها بالرجوله. انا ما كنظنش كدير داك الشيء، ما كنظنش داك الشيء ديال الملابس الداخلية كتشري بحال داك الشيء ديال ما تعرفش، ما تعرف. واخا انت اليوم افضل نسخه منك رشيد، افضل راضي على رشيد. عندك اسئلة عميقة. رشيد واش راضي على رشيد؟ شكون رشيد فيهم؟ رشيد العلالي واش راضي على رشيد الانسان؟ رشيد واش راضي على رشيد؟ كتجلد راسك، كتجلس مع راسك كتقول علاش رشيد؟ نجلد راسي مالي انا مسطي. ما كديرش هادشي وراسنا. كيعجبوني الاسئلة ديالك شهرزاد. دابا واش شد فيا؟ رشيد العلالي راه كاين ثلاثة د رشيد، قلتي رشيد الانسان ورشيد العلالي. ورشيد العلالي ماشي انسان. واخا كتجلس مع رشيد كتقول لي رشيد هادشي اللي درنا راه ما صالحش، كتجمع مع رشيد. ما تضحكش عليا في هذا السؤال، انا مزوقه فيك. لا حاشا حاشا، لا كنجمع مع رشيد لدرجة اني بعض المرات كنعاود ليه النكت. رشيد ظريف، رشيد ظريف والناس ما تيبانش. لا رشيد هذا رشيد اللي صدري اللي تجمعت معاه كنعاود ليه النكت، بعض المرات كنخرج وكنديه. مؤخرا ديتو السينما، الله يعمرها دار، في العيد الكبير، في العيد الصغير كسيتو. شوفوا ما الاسئلة ديالها يقدروا يكونوا بعض المرات في محلهم، بعض المرات يقدر هذاك السؤال ما عندهم ولا اساس لا راس الصراحة، فهمتيني. بعض المرات شي اسئلة كتلوحوب هي ما عرفتش كيفاش اصلا طاحت ليها الفكرة تسول داك السؤال اخي. ايوا خوتي هادشي اللي كان عندنا في هذا الفيديو، نتمنى من الله انه يكون عجبكم، ضحكتوا استمتعتوا معنا واحد شوية. اللي عجبكم الفيديو ما تنساوش تضربوا واحد like subscribe، ما تنساوش تدوزوا عندي الانستغرام الا بغيتو تهضروا معايا، بغيتو تعطوني شي فكرة اي حاجة، انا موجود في انستغرام. اخواني اخواتي الا وصلتوا لهذه المرحلة ومازال ما ضربتوش like، خليو معكم واحد like، نحاول هذا الفيديو دون نوصلوا ل 1500 like. ما نطولش عليكم الدراري والدريات، نتلاقاو في فيديو جديد. تهلاو.